اخوان، ما توحشتوش هاد الاجواء هذا؟ صراحة انا والله تتوحشت، توحشت الاجواء ديال دونور، توحشت الاجواء ديال الجمهور، توحشت الاجواء ديال الفرقه، ديال ال rythme اللعب. صراحة والله ما كرهتش اذا انت سيري الاستقلال ونتفرج في الرجاء. والله صراحة والله تتوحشت الاجواء. واخا هذا العام غادي نعاني وغنتكرفسوا شويه، ولكن ماشي مشكل، لان راه كيبان لي انا الزيات هو سي الزيات ما تجرش لينا داك ال style وحنا نشوفوا هاد اللعابه الجداد. ما بان ليا والو، كيبان ليا واقيلا غنكملوا بعد des arrières gauches او بالعام اللي مشى. ايوا شكون غنجيبو في بلاصتو؟ واقيلا كيبان لي العام غيكملوا معنا بعد دي، نكملوا بالفقس او السكر وال tension. عباد الله راه داروا انتدابات السوبر اخويا، عباد الله راه غادي مقلع، حنا باقي نبقاو نتفرجوا هاد العام. الناس راه قلعت هاد الانتدابات اللي جابوا هاد العام، الناس راه ما يمكنش، راه جابوا لنا دوره، راه نبقاو معاني ونبقاو نتفرجوا. وحرك لنا داك ال style وحنا نشوفوا حنا الانتدابات شحال هو مساوي. حنا نسيناك بكاس افريقيا، صافي سديت الملف، صافي هبطت علينا الباش.